قمنا بعمليات زرع القوقعة لأول مرة في ورقلة، واللي ساهم فيها الطاقم تاعنا 100%، هو اللي شرف على العمليات هذوما. donc موالفين نديرو مع les autres hôpitaux، هذه اول مرة اللي نديروها لهنايا. قمنا بزرع قوقعة خمس أطفال صغار بمساهمة الولاية، هي اللي قدمت لنا les implants هذوما تاع زرع القوقعة، والحمد لله يعني العمليات راهم تمت بنجاح. بنتي عندها عامين وهي تستنى في العملية كما هذه. استنينا استنينا، واجهنا مشاكل انه ما كانش عمليات كما هذه، والقوقعة السعر تاعها غالي بزاف. والحمد لله اليوم بنتي دارت العملية بفضل ربي وبفضل المجهودات اللي داروهم الجمعية واللي داروهم الوالي تاعنا، اللي داروا لنا باش درنا بولادنا العملية هذه.